Voilà, donc passons la question, bien sûr, 18. Voilà. Donc, tirer une boule de chaque couleur. هذا كيغير لك غير الصياغه ديال السؤال. مي شنو هي tirer une boule de chaque couleur؟ يعني خصني كره من كل لون. دونك بكل بساطه هي خصني يكونوا لي couleurs différentes deux à deux. C'est-à-dire خصني une boule blanche et une boule rouge et une boule noire. Donc là, c'est exactement B. Donc W, l'ensemble W, il y a l'ensemble B. Voilà, l'événement W ou l'événement B. Donc le cardinal de W, c'est le cardinal de B, c'est 180. Voilà. Donc là, une boule blanche et une boule rouge et une boule noire, c'est la même chose que trois boules de couleurs différentes, deux à deux. C'est la même chose que tirer une boule de chaque couleur. Voilà. 19. Question 19. Tirer, ou là, les tirages contenant au moins deux couleurs. دول بالنا ماشي لي بول لي كولور سني السحابات التي تحتوي على الاقل على لونين. تنقول على الاقل على لونين يعني يا جوج لوان يا ثلاثه د اللوان. يا جوج لوان يا ثلاثه د اللوان. اجي نشوفوا لي كاب بوسيبل دابا. عندنا دو ميثود. ميثود 1 ملي تنقولوا جوج لوان سيتادير ممكن يكون عندي جوج بيضين ووحده ماشي بيضاء. راه كاين جوج لوان بيض واللي ماشي بيض. يا اما جوج حمرين ووحده ماشي حمراء. يا اما جوج كحلين ووحده ماشي كحله. ولا تكون وحده بيضاء وحده حمراء وحده كحله. سيتادير هنا غيكونوا ثلاثه اللوان. حيت انا بغيت او موان دو كولور. دو كولور ولا ثلاثه لي كولور. فوالا سي بون. دونك عندي نورمالمون 4 د لي كا. فوالا اجي نشوفوا الكا الاولى جوج بيضين وحده ماشي بيضاء. دونك دو بول بلونش ا دو بارمي 5 فوا باقي ما كملتش هاد الكواري ديالي باقي في لو ميم كا ملتيبليكاسيون فوا وحده بارمي 5 لان عندي 5 الكواري اللي ماشي بيضين. راه في الترتيب ما تعرفش البوزيسيون ديال لي بول. بلوس دوز الكا الثانيه دو روج ا دو بارمي 3 فوا وحده اللي ماشي روج. شحال عندي لي بول كي نو سون با روج 7 غنجبد منهم وحده. راه في الترتيب 3 فاكتوريال 2 فاكتوريال 1 فاكتوريال. ساليت الكا دوز الكا الثانيه بلوس دو نوار ا دو بارمي 2 et la troisième ماشي نوار ا 1 بارمي داكشي اللي ماشي نوار 8. راه في الترتيب انا ساليت الكا ديالي ندوز الكا الثالثه. شنو هي الكا الثالثه؟ خصني يكون عندي ثلاثه د لي كولور يعني وحده بيضاء وحده حمراء وحده كحله. سي اكزاكتومون الكاردينال دو بي. c'est-à-dire une boule blanche et une boule rouge et une boule noire. C'est le cardinal de B. Déjà calculé, voilà, plus cardinal de B. Sûr. Dire le calcul d'Yelko, le résultat final, c'est 654. Tout d'abord, il y a beaucoup de cas. Il y a les cas. Je peux procéder à l'événement contraire ou le complémentaire. شنو le complémentaire? Remarquez que شنو هي الحاله اللي بقات لينا؟ ردوا البال. عندي جوج لوان نورمالمون شنو هما لي كاب بوسيبل؟ يا اما غيكونوا عندي ثلاثه اللوان يعني دوزنا هنايا بلونش روج نوار. يا اما غيكونوا جوج لوان دوزناها هنايا هما هاد لي طواكل اللي هنا. شنو بقات الحاله؟ هي يكون عندي لون واحد هي اللي بقات. دونك لو كومبليمونتير ديال اكس هو تي. تي يعني لي بول دو ميم كولور. فوالا. دونك شنو غندير انا؟ دونك شنو الكاردينال دو اكس؟ هو لو نومبر توتال ديفونتواليتي اللي هو 720 وغنقص منه بيان سور الكاردينال دو تي. دونك هنا راه تي بار راه اكس هو تي بار. دونك الكاردينال دو اكس ايكال الكاردينال دو تي بار. هنا بيان سور سي تي بار. سي بون. فوالا هنا سي تي بار. فوالا انا عندي دابا بون سي تي بار هنايا الفوق. فوالا T bar. Donc, le cardinal de T bar, x égale T bar. Voilà. Donc, le cardinal de x ou le cardinal de T bar. Je vois le cardinal de T bar. Ou le nombre total d'éventualités, c'est 28.
وغنقص منه بيان سور الكاردينال دو تي ديجا كالكولي. فهمتوا هاد القضيه ديال الكومبليمونتير لوجيك. شنو هو اكس؟ نعاود شنو هو اكس؟ على الاقل جوج لوان، يعني كاين جوج لوان ولا ثلاثه الالوان. شنو بقى ليا؟ الكومبليمونتير يكون لون واحد، يعني خصهم يكونوا الكرات عندهم نفس اللون. اذا غنشد العدد الكلي للسحابات اللي هو 720 وغنقص منهم عدد السحابات اللي فيهم الكرات من نفس اللون اللي هو التي. فوالا نرجعوا للتي. ها هو، ها التي، ها هو التي. Les boules tirées sont de même couleur. Voilà, déjà trouvé. C'est bon. Et voilà, le résultat c'est 654. لاحظتوا بان كتخرج نفس النتيجه على هذا دليل شنو؟ لان الطريقه باش كنفكروا هي طريقه سليمه وصحيحه. Très important. Sinon, il y a des contradictions avec les résultats. Voilà. Passons maintenant Voilà la dernière question. Donc, la dernière question, question 20. Tirage contenant au plus deux couleurs. على الأكثر لونين. فمن على الأكثر لونين؟ يعني يا إما لونين ولا لون واحد. لونين ولا لون واحد. مزيان؟ لونين ولا لون واحد. Voilà. دونك نشوفوا لي كاب بوسيبل. نديروا هنا دو ميثود كذلك. ميثود 1 شنو هما لي كاب بوسيبل؟ لونين دوينا عليهم، دو بلونش وحده ماشي بلونش، دو روج وحده ماشي روج، دو نوار وحده ماشي نوار. هادو فيهم هناك هاد الحالات كلهم فيهم جوج لوان. لون واحد يا اما غيكونوا بثلاثه بيضين ولا بثلاثه حمرين، هي نفس اللون. يا اما بثلاثه بيضين لون واحد كيكون ابيض، ولا بثلاثه حمرين لون واحد احمر. ما يمكنش يكونوا بثلاثه كحلين لان عندي جوج كحلين. مزيان. يلا كل كاب وحديتها. الكال الاولى جوج بيضين وحده ماشي بيضاء. ها هي deux boules blanches à 2 parmi 5 bien sûr à 1 parmi 5. راه في الترتيب. دوز عاوتاني الثانيه deux boules rouges وحده ماشي روج à 2 parmi 3 fois 1 من هذوك اللي ماشي روج 7. راه في الترتيب. فوالا ها هي. الحاله الثالثه غيكون عندي دو نوار à 2 parmi 2 وحده ماشي نوار à 1 parmi 8. نضرب في لوردر ديالي. ها هي الثالثه. بقى الحاله الرابعه والخامسه غنجمعهم في حاله وحده، يعني دو بول دو ميم كولور ديجا كالكولي هو التي نفس اللون. سي لو كاردينال دو تي. فوالا دونك فينالمون لو ريزولتا ديروا الكالكول ديالكم نتوما. يفو ريفير الكالكولار ديالكم بالكالكولاتريس وتاكدوا لي بان راه كاين 540. سي بون بيان. دابا ميثود 2 ديما ندوزو بالكومبليمونتير. مين تنقولوا ديما او بلوس دو كولور على الاكثر لونين. شنو فيها؟ جوج لوان لون واحد. شنو هو الكومبليمونتير اللي بقى؟ هما ثلاثه د اللوان. فوالا تيراج اللي فيه 3 كولور، هذا هو لو كومبليمونتير. شنو هو 3 كولور؟ سيتادير تكون وحده حمراء وحده كحله وحده بيضاء. هذا لو كومبليمونتير اللي هو اكزاكتومون بي. اذا زد راه هو بي بار، اذا بي راه هو زد بار. ملي تنقولوا زد ايكال بي بار سيتادير زد هو لو كومبليمونتير دو بي، سي لا ميم شوز كو بي هو لو كومبليمونتير دو زد. بي هو زد بار. اذا شنو غيساوي الكاردينال دو زد؟ سي لو كاردينال دو بي بار. شنو هو الكاردينال دو بي بار؟ كي لو كومبليمونتير دو بي 120 ناقص الكاردينال دو بي، يعني كل السحابات كنقص منه الكاردينال دو بي. اي فوالا 540 كذلك سون بروبليم. نعاود هذه القضيه هذه. حنا بيان سور ملي كندير التيراج ديال ثلاثه ديال الكرات شنو هما عدد الالوان اللي ممكن نلقى؟ ممكن نلقى لون واحد، ممكن نلقى جوج لوان، وممكن نلقى ثلاثه د اللوان. طلبوا مني هنا او بلوس جوج لوان، يعني جوج لوان ولا لون واحد. شنو بقى ليا؟ الكومبليمونتير بقى هو ثلاثه اللوان. غندير 720 وغنقص منه عدد السحابات اللي فيهم بيان سور 3 كولور اللي هو اكزاكتومون الكاردينال دو بي. اي فوالا دونك سي تيرميني بالنسبه لهاد الكوريكسيون ديال لي زيكزارسيس. سي تري امبورطون. لاحظتوا بان هذا التمرين كان شامل تقريبا لجميع الفقرات المرتبطه بالتيراج. دونك توت لي كا تقريبا شفتهم هنا. سي تري امبورطون. دونك شنو بقى دابا؟ التمرين الثاني راه فيه شنو غيرنا لكم؟ غيرنا لكم التيب دو تيراج. يولي تيراج سكسيسيف افيك روميز. نفس لي كيسيون، نفس لا بروسيد، ما غتغيروا والو. اش غتغيروا؟
غتغيروا ا بي من ان بان اس بي اي سي تيرميني وغيولي نفس لا ريداكسيون سي بون سي بون فوالا نفس لا ريداكسيون اون رومبلاسون ا بي من ان بان اس بي وهذا بالسلام فوالا دونك جو vous souhaite bonne chance et à la prochaine séance inchallah الله يعاونكم